السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا ديال الإلكتريسيتي على الموقع www.exomaro.com. نكملوا الشابتر ديال تيوريم دو غوز. وصلنا للبارتي ديال السيلندر شارج يونيفورم اون سيرفاس. الحصة اللي وراها إن شاء الله غادي نشوفوا السيلندر شارجي يونيفورم اون اش اون فوليم. سي بيان. الوغ هذيك هي اخر حصه بالنسبه للتيوريم دو غوس. الحصه الجايه ان شاء الله هي اخر حصه بالنسبه للشابتر ديال تيوريم دو غوس باش ندخلوا في شابتر جديده. الوغ كما العاده غادي نجبدوا لا شارج، غادي نجبدوا لو شون الكتروستاتيك خارج ديال السيرفاس ووسط السيرفاس وفي السيرفاس ديال السيلندر صافي. وغادي نجبدوا البوتونسييل حتى هي في الاكستيريور في الانتيريور وفي السيرفاس. الوغ غنبداو باول حاجه. الوغ غادي نقولوا ان عندنا واحد السيلندر انفيني. حنا كنهضروا على السيلندر انفيني. هذا السيلندر انفيني ما عارفينش الطول ديالو ولا لونغور ديالو اي انفيني صافي. هذا السيلندر هذا اللونغور كتبوها هنايا، الطول ديالو انفيني، لونغور انفيني يعني طويل ما عارفينش الحد ديالو شي سامبلومون. راه غنمثلو غير هكا بسيطه. اما هذا بحال قلت هاد السيركل اللي كاين هنا وهنايا دونك هادشي راه لانفيني، كاينين في لانفيني. دونك هادو كاينين في لانفيني وهذا في لانفيني. سي تري بيان سي بيان. الوغ اول حاجه غادي نخدمو تيوريم دو غوس. اش كتقولنا تيوريم دو غوس؟ سي سامبلومون هادشي خاصو يكون عندكم بديهي صافي. اشنو كنديرو اول حاجه ما يسمى ب سيرفاس دو غوس. الوغ اش كتقولنا السيرفاس دو غوس؟ كتقول واحد السيرفاس ملائم. شكون هو السيرفاس الملائم للسيلندر؟ هو السيلندر نفسه. كنهزو بارتي الا كان انفيني كنهزو بارتي صغيره من هذا السيلندر. دونك كنهزو هاد البارتي من هنا لهنايا ومن هنا لهنايا صافي. يعني نصايب واحد السيلندر داير بحال هكا تقريبا، نديرو تقريبا بحال هكا. الوغ هذا السيلندر ديالنا دونك يجي بحال هكا ويجي هكا. دونك هذا ما كيكتب شي. شوفوا هذا نيت سي بيان وي. ها هو السيلندر ديالنا الافتراضي. هذا هو السيلندر ديالنا. سي تري بيان. دونك كنفترضوا ان الارتفاع ديالو هو ال. سي بيان. تقدر دير اش ال اي حاجه بغيتي. ولو غايون ديالو من هنا لهنا هي المسافه ار اللي قالنا البروف اننا نحسبو خارج. يعني هذا البوان ار، هذا البوان كاينه برا اكستيريور يعني برا ديال السيلندريك ديالنا. سي تري بيان. هذا السيلندر هذا سي سامبلومون عنده واحد لو غايون نسميوه ار. دونك هذا هو لو غايون ار كبيره. سي تري بيان. اول حاجه خاصنا نلقاو سيرفاس دو غوس لقيناه هو السيلندر سي سامبلومون. ثاني حاجه كنحطوا لا غولاسيون ديالنا. الوغ حنايا اول حاجه بور اش بور ار خارجي يعني ان ار صغيره كبر من ار كبيره صافي. سي بيان. غادي نحطوا تيوريم دو غوس. اش كتقولنا؟ لانتيغرال ديال او دي دو سي كتساوي لنا كيو انترن على ابسيلون زيرو صافي. سي بيان. الوغ شوف معايا مزيان. الوغ هادي غادي نفرقوها لشحال من جزء. كنهضروا على هاد الانتيغرال، كنهضروا على الانتيغرال ديال اش؟ ديال سيرفاس دو غوس. يعني هذا اللي بالخطا، هذا اللي افترضنا. شحال كيتكون من جزء؟ هذا كيتكون من ها الجزء الاول، ها الجزء الثاني. دونك هذا نسميوه الثاني. والجزء الثالث هو هذا صافي. هو هذا الجزء الثالث، هذا الجزء الثاني وهذا الجزء الثالث. دونك هاد الانتيغرال نقسموه لثلاثه الاجزاء ونحيدو هاد الفيرمي كيما هذا. دونك الانتيغرال بالنسبه للجزء الاول دي دي اس ياك بلس الانتيغرال بالنسبه للثاني ديال او دي اس بلس الانتيغرال الثالث او دي دو اس. سي تري بيان. كتساوي لنا كيو ان ابسيلون زيرو. سي بيان. دابا نشوفو شكون اللي غادي تانولا. الا جينا نرسمو نشوفو رسم لنا غنرسمو دي دو اس بالنسبه ل هذا هو ها هو دونك هذا
هاد الديسك نقولو باكزومبل بحال هاد الديسك هذا اللي عندنا هنا. دونك غادي تكون فين غادي تكون الاتجاه ديال لا فيكتور ديال السيرفاس كيكون خارج منها وكيكون عمودي، يعني ها هو الاتجاه ديالو دي دو اس. سي بيان. لو شون الكتروستاتيك هنا ركز معايا لو شون الكتروستاتيك هادي راه ماشي هي لانفيني، راه هادو ماشي لانفيني، يعني لو شون الكتروستاتيك غادي يكونوا في هاد الاتجاه، غادي يكونوا خارجين. دونك هادو يكونوا مشارجين في السيرفاس، يعني غادي يكونوا بحال هكا اتجاه هكا. صافي، هذا هو الاتجاه ديال لو شون الكتروستاتيك، يكون خارج من هاد الجهه ومن هاد الجهه. دونك غادي يكون خارج حتى هو هكا، لا نقولوا يكون في هاد السيرفاس، ولكن هاد البلاصه هادي دونك هادي فين خارج راه لانفيني ماشي هي لانفيني. صافي، حنا درنا افترضنا داك السيرفاس دو غوس فاش في واحد الجزء من هاد السيلندر. صافي، راه كاين حتى هاد نازل هكا، ولكن هذا في لانفيني ما عندناش. صافي، راه كاين شحال من واحد كيسحاب له هذا طالع وكيسحاب له طالع، كيقولوا انهم اون باراليل، يعني الزاويه بيناتهم هي كوس صفر. كوس صفر يعني بالزاويه هي صفر، يعني كوس صفر كتساوي واحد وكيخرج المعادله. لا، حنا كنهضروا على هاد الجزء، دونك راه معامدين، هادي ما كايناش وهادي ما كايناش. دونك قلنا هادي ما ديروهاش وهادي ما ديروهاش، هادي راه لانفيني ماشي لانفيني. سي بيان، ركز معايا مزيان. هذا هو الزاويه ديالهم 90، دونك مشاو للزيرو، يعني هذا يمشي للزيرو. سي بيان، غنشوفو هاد السطح الثاني مالو فين راه دي دو اس، ها هو دي دو اس نازل هنايا. سي بيان، فين راه قلنا هي كتكون ماشي هكا، لو شون الكتروستاتيك كتكون خارجه هكا. دونك شحال بيناتهم 90، يعني حتى هذا مشى لنا للزيرو. سي تري بيان. علاش؟ لان حيت كنفرقو هادي بحال هادي، بالنسبه ل كتولي او دي دو اس كوس الزاويه اللي ما بين او و دي دو اس، ها هي او دي دو اس الزاويه بيناتهم 90، دونك كوس 90 كيساوي صفر، دونك هادشي كاملو كيمشي للصفر. هادشي راه شارحينو. بقات لنا الجزء الثالث وهو عباره على هاد البارتي هادي. دونك يعني غادي نديرو ال دونك غتساوي لنا عندك الجزء الثالث ديال او دي دو اس كوس الزاويه اللي بيناتهم. شوف معايا مزيان، الجزء الثالث فين راه السطح، الا جينا نرسمو السطح ديال هذا ها هو خارج دي دو اس. سي بيان، فين راه او متطابق معاه ها هو او، دونك الزاويه اللي بيناتهم هذا كولينير، يعني الزاويه بيناتهم صفر زيرو. سي بيان، كيساوي كيو انتر. دابا نرجعو لهادي بسينون زيرو، هادي مشات لنا لواحد. سي بيان، او غنخرجوها، دونك كتبقى لنا لانتيغرال ديال الجزء الثالث دي دو اس. هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اس 3، يعني هادي يعني سورفاس اس 3. شحال هو السورفاس ديال هاد البارتي هادي؟ راه باينه، هي المحيط في الارتفاع. شكون هو المحيط ديال الدائره؟ المحيط ديال الدائره هو دي دو بي في ال، دي دو بي في ال. صافي، راه كناخدو حناش من دائره، كناخدو هادي اللي افترضنا، لان بغينا ناخدو السورفاس ديال الجزء الثالث ديال السورفاس دو غوس. صافي، سي بيان. فاش كنضربوه في ال، حنا افترضنا هذا ال، الارتفاع هو ال، دونك من هنا لهنا هو ال، دونك كنضربوه في ال. سي بيان، نشدو نروبلاسيو هنا، دونك كتعطينا دي دو بي. دونك هادشي يجيكم بسيط بزاف، لان صافي حنايا راه ولينا ضبطنا المسائل ديالنا. شوفوا معايا، حنا سالينا هاد البارتي، غادي نشوفوا كيو انتر. شكون هي كيو انتر؟ راه هنايا لا شارج اللي محصوره فاش داك السيرفاس الوهمي اللي درناه، ياك بعدا؟ يعني الا جينا نخطوها بالحمر، هي هاد البارتي هادي، هي هاد البارتي اللي وسط الاسطوانه هادي هي كيو انتر. سي بيان، ماشي كيو انتر هي هاد لانفيني كامله، دونك هادشي لهنايا كيو انتر لا، غير هادي اللي محصوره في هاد السيرفاس اللي رسمنا. حنا شنو عارفين؟ عندنا ما يسمى باش بالدونسيتي. شكون هي الدونسيتي؟ دونسيتي سيرفاسيك. دونسيتي سيرفاسيك سيغما. دونسيتي سيرفاسيك سيغما لا صالحه الا ضربناها في اي مساحه، اي سيرفاس كتعطينا لا شارج اللي كاينه فيها. دونك الا ضربناها في المساحه ديال هاد اس، هذا سميوها اس بريم، ياك اس بريم.
إلا ضربناها في اس بريم اشنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا كيو انترن، يعني لا شارج اللي كاينه في اس بريم. راه اس بريم ماشي اس طرو، اس طرو راه هو داك التخيلي، اس بريم هو السيلندر الاصلي اللي عندنا، داك الجزء اللي دورنا عليه داك التخيلي صافي اللي بالاحمر هنايا. دونك كيفاش غادي نلقاو المساحه ديالو؟ دونك الا كان هاد التخيل الارتفاع ديالو ال، دونك هذا حتى هو غادي يكون الارتفاع ديالو ال. سي بيان فاش غادي تخالفوا في لو غايون، هذا عنده ار صغيره وهذا عنده ار كبيره، دونك هذا لو غايون ديالو غتكون ار كبيره. سي سامبلومون يعني ان اس بريم هنايا غتولي لنا دي دو بي في ار كبيره فوا ال. سي سامبلومون غاديو نعوضوها هنايا، شي حاجه صافي، هادشي راه صافي غادي يكون بسيط بزاف. دي دو بي في ار كبيره على ال مقسوم على ابسيلون زيرو، هادي غتمشي مع هادي، ال غتمشي مع ال، دونك غتبقى لنا او لو شون الكتروستاتيك كتساوي لنا ار. دونك محينا دي دو بي بقات لنا ار هادي، دونك هادي ننزلوها هنايا ار صغيره ابسيلون زيرو، ولا هنا ما نساوش سيغما، ما نساوش سيغما، هو سيغما يعني سيغما، لان هنايا كيو انترن كتساوي لنا المساحه ها هي فاش في سيغما. شكون هي سيغما؟ دونسيتي سورفاسيك. سي تري بيان. حنا افترضنا ان لا شارج هنا بوزيتيف، داكشي علاش درنا لو شون او خارجين، اما كان بطاطا نيجاتيف غادي يكونوا داخلين. سي تري بيان. ها هي او، ها هي او ديالنا صافي. سي بيان. إلا عطاك هنايا لاكس، إلا عطاك بحال هكا إكس هكا و إيكغيك، دونك صافي هادي ديما كتكون ماشية مع أو إيكغيك، هاهي أو إر بلا بغيت فيكتور صافي. سي تري بيان. دونك نكتبوها هنايا، دونك لقينا أو شحال كتساوي لنا إر في سيغما إر صغيرة بسيلون زيرو. سي بيان هادي هي أو ديالنا صافي. شي حاجة بسيطة بزاف. غنمحيو لا ميم شوز غادي نطبقوها. دونك محينا البارتي معليش، غنقولو بوغ ار كيساوي لنا يعني في السورفاس. الا كانت في السورفاس سي سامبلومون ار صغيره باش نعوضوها بار كبيره غتولي لنا او كتساوي لنا ار سيغما. دونك هاد ار صغيره نعوضوها بار كبيره بسيلون زيرو، هادي بجمع هادي، دونك غتعطينا سيغما على بسيلون زيرو صافي. دونك يعني ان او تعطينا سيغما على ابسيلون زيرو. سي تري بيان. دونك داكشي بسيط بزاف. الوغ غنمحيو نشوفو لوكال الاخرى، وهي فاش كيكون عندنا في الانتيريور. دونك هنايا انتيريور يعني هاد ار كبيره، دونك نمحيو هادشي باش نعرفو نرسموها عاوتاني. شوف معايا مزيان، في الانتيريور لا ميم شوز. ها هو غنقولو هذا هو الديسك اللي عندنا، ماشي لانفيني. اشنو كنديرو؟ تيوريم دو غوس اشنو كتقولك؟ شد واحد الديسك الوسط. دونك حنايا باش نفهمو هذه هي ار كبيره، صافي. الا افترضنا هذه من هنا او هذه اللي هنا هي ار صغيره، يعني حنايا لان حنا بغيناها وسط هاد السيرفاس هذا، دونك غادي يكوننا واحد السيلندر هنايا. سي بيان هكا اكزومبل بحال هكا صافي. سي تري بيان. الوغ اول حاجه في تيوريم دو غوس خاصنا نلقاو سيرفاس مناسب، عرفناه هو الديسك. سي بيان. اشنو غادي نديرو ان لانتيغرال ديال او دي دو اس كتساوي لنا كيو انترن في ابسيلون زيرو. شكون هي كيو انترن؟ هي الجزء اللي محصور في داك السيرفاس دو غوس اللي افترضنا. ها هو السيرفاس دو غوس اللي افترضنا. اشنو محصور فيه كيو ايكال زيرو، لان لا شارج كاينه غير في السيرفاس ديال السيلندر، اما وسط السيلندر ما كايناش لا شارج، يعني لا شارج ايكال زيرو. دونك هادي تمشي لنا لزيرو، دونك هاد النتيجه تعطينا كتساوي لنا زيرو. سي تري بيان. دونك بما ان هذا كتساوي زيرو يعني ان او كيساوي لنا زيرو. علاش او كيساوي لنا زيرو؟ حسبنا فرقنا هذه الاجزاء اكسيتيرا كما درنا، دونك غتخرج لنا
تخرج لنا نديروها. دونك هادي مشات للزيرو مشات للزيرو، غتبقى لنا الانتيغرال ديال او دي دو اس كوس صفر هي هاديك. بالنسبة للجزء الثالث هذا هو الجزء الثالث، لأن نديرو هذا هو دي دو اس وهذا هو او لو شون إلكتروس. دونك غتعطينا صفر، حتى هادي غتعطينا صفر دي دو اس و او هنا غتعطينا صفر. غتبقى لنا هادوك كولينيير دي دو اس و او، دونك ماشيين في نفس الاتجاه، دونك كوس زيرو. دونك غنحسبو المساحة ديال هذا، دونك هادي تخرج من هنايا 3 كتساوي لنا زيرو، دونك غتعطينا او. دونك المساحة ديال الجزء هذا الوسطاني شكون هو؟ هو دي دو بي في ار صافي. سي بيان، هادي هي المساحة دي دو بي في ار، هي محيط ديال الدائرة عندها بوافاش في الارتفاع. نفترض أن الارتفاع هذا هو ال في ال كيساوي لنا زيرو. دونك الارتفاع بوزيتيف، دونك الارتفاع كاين ار عندنا كتساوي من بوزيتيف تساوي صفر بي جوج، دونك يعني أن او كتساوي لنا زيرو، هي اللي كتكون كتساوي زيرو. دونك لأن هادو كيكونو موجبين. سي تري بيان. الوغ انفيريور ا زيرو صافي. نمحيو هادشي. دونك لقينا أن او كتساوي لنا زيرو، سي سامبلومون او كتساوي لنا زيرو، او كتساوي لنا زيرو. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو البوتونسييل. حيت كنهضرو على البوتونسييل ركز معايا مزيان في هاد لو بوين هادي، ديما وعقل عليها، ديما في السيلندر انفيني. حيت يقولك حسب البوتونسييل، اولا حسب ديما البوتونسييل، سبق البوتونسييل وسط السيرفاس ديالك، وسط السيلندر ديالك صافي. حسب البوتونسييل وسط السيلندر صافي. غادي نبداو باول حاجه نحسبوا البوتونسييل فاش في السيلندر، يعني حيت كتكون ار كبيره صغر من ار صغيره، يعني وسط السيلندر ديما سبقها. سي بيان. شنو عندنا هنايا؟ شنو لقينا ان او كتساوي لنا زيرو، ياك وسط السيلندر لقينا ان او كتساوي لنا زيرو. شكون هي لا غولاسيون اللي هنا باش نحسبوا البوتونسييل؟ سي بيان، عندنا او لا غولاسيون ما بين لو شون الكتروستاتيك او البوتونسييل، يعني ان او كتساوي موان غران. هادشي راه خاصكم صافي ضابطينو. في نسميو هاد البوان ام هادي هي البوان، دونك نسميوها هادي هي البوان ام صافي. نسميوها ام هي اللي كاينه وسط السيلندر، دونك ام. سي تري بيان. شكون كتساوي لنا هادي؟ الوغ حنا اش كنهضروا على دونك اون ديريكتومون كتسقط على ار، ديما كتسقط على ار، يعني ديرون في دو لو ام، دونك موان ما نساوهاش. دونك بارابور ا ار في لا فيكتور يونيتير ديال ار هو او ال ولا او ال بحال سي تري بيان. دونك هنا فين كنلقاو هادي باش كنعرفوا ان غراند هادي راه خاصكم قريتوها في ديك رابيل ماتيماتيك وقريتوها في الميكانيك دو بوين. الا كان على حسب شنو عندك، الوغ نفترضوا ان هذا كورطوني كارتيزيان. الا كان كارتيزيان اشنو كيكون؟ هاد كراج كيساوي ديرون في لا دي في بارسيل دو في بارابور ا ار او ار صافي، بلس لا ديريفي بارسيل دو في بارابور شنو عندنا اكس او اكس اكسيتيرا. هذه هي كنفترضوها اكس هذه. دونك كوردوني كتكون او اكس او ايكغيك و زد عفوا او اكس اللي بديت اكس او ايكغيك هنا ايكغيك وهنا زد صافي. الوغ بالنسبه للكوردوني سيلندريك كاين كراند في دو ام شنو كتساوي لنا؟ هادي اللي كتكون كون فونكسيون كونستانت عندنا، يعني في بارابور ا ار او ار بلس واحد على ار في بارابور. بالنسبه للسيلندريك عندنا ار و تيتا او زد، يعني تيتا دونك هنا او تيتا ندير او زد. دونك هادشي راه رابيل ماتيماتيك زائد اخر حاجه غادي في بارابور ا زد او زد صافي. دونك اخر حاجه وهي السفيريك، قرينا السفيريك حتى هي. دونك اللي كان عندنا كتساوي لنا لا ديريفي بارابور ا ار
ER. C'est très bien. زائد واحد على R la dérivée de V par rapport à θ ياك E θ. دونك والأخرى كتكون بلوس واحد على R sinus θ la dérivée de V par rapport à هنا ماشي θ هنا في هنا θ θ ولكن هنا θ وهنا كتكون في وي في أو في. سي بيان هادشي راه كونكريتوه صافي. بالنسبة للكارديزيان سيلندريك سفيريك دونك توجور كتبقى لنا غير هادي كيبقاو لنا غير لأن هادو حيت كنديرو الإسقاط كيعطيونا الزيرو صافي كيعطيوك الزيرو. سي تري بيان. حنا في سيلندريك دونك كتكون عندنا هادي سيلندريك دونك بما أنه سيلندر دونك يعني هادي دونك هادي حيت نديروها إسقاط غتعطينا زيرو. علاش؟ حيت عندي شوف معايا حيت البوتونسييل ما عندناش اون فونكسيون دو تيتا كيكون اون فونكسيون دو ال يعني هذا كونستونت بالنسبه لتيتا وإلا اشتقينا اي حاجه كونستونت كتعطي زيرو صافي. ولا ميم شوز بالنسبه لزد فانها كتعطي زيرو كتبقى لنا القيمه ديال لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا ار او ار صافي. سي بيان. ولا درنا مو هنا كنضربو هذا في المو سي بيان داكشي درنا هنا سي بيان. الوغ المهم هو انكم تفهموا هادشي راه بسيط. الوغ نكملو. هادي كتساوي شكون هي ها هي لا فيكتور خارجه بحال هكا ياك فين راه ار هي هادي هي ار دونك ار شكون هي ار وهي فيكتور انيتير كتسمى فيكتور انيتير لا نورم ديالها كيساوي واحد ار هو لا فيكتور انيتير دونك لا فيكتور انيتير ديال ار ولا فيكتور انيتير ديال حتى دونك هادي نقدروا نروبلاسيوها باش هاد فيكتور نقدروا نروبلاسيوها ار. هادشي راه كنعاودو ار حنا خدمنا بهادي ار كتساوي لنا دونك هادي راه دونك هنايا ان لا فيكتور كتساوي لنا لا نورم ديالها في ار. سي تري بيان. دونك موان لا ديريفي بارسيال دو في بوان ام بارابور ار ار دونك هاد ار تمشي مع ار دونك كتبقى لنا غاديرو لها انتيغرال باش نخرجو دونك في دو ام شنو كتساوي لنا الانتيغرال دونك حنا الموان نضربو في الموان دونك دي دو ار. سي تري بيان صافي. هي لا ريلاسيون باش نخدمو سي بيان بحوايجي نكتبوها. هادي راه شرحناها في الحصص الفايته دونك يعني انها عندنا ان في دو ام كتساوي موان دي دو ار. سي تري بيان. هادي بالنسبه لتوت لو كا كانت في السيرفاس كانت في الانتيريور كانت في الاكستيريور. الوغ دونك نشوفو دابا بور قلنا ديما نسبقو لداخل يعني بور ار كبيره على ار صغيره دونك عندنا ان ايكال زيرو دونك نعوضوها هنايا يعني ان في دو ام كتساوينا موان زيرو دي دو ال دونك شكون هو الانتيغرال ديال الصفر يعني الانتيغرال ديال الصفر هو كونستونت ماشي صفر كونستونت يعني شي حاجه ثابته كونستونت واحد الكونستونت نكتبو انتيريور دونك هاد الكونستونت انتيريور. سي تري بيان. دابا خاصنا نجبدو القيمه هاد الكونستونت كيفاش غنجبدوها باستخدام بور في دو ار كتساوينا زيرو قلنا ا في دو ار ايكال زيرو كتساوينا زيرو هادي كتعطي ديما في لي زيكزام دونك كيعطيك ان في دو ار في بوان زيرو كتساوي زيرو دونك ار كتساوي زيرو يعني راه كاينه الوسط يعني كيتحقق يعني يعني ان ام بحال عوضناها بالصفر لان هذا القانون هذا بالنسبه لاش بالنسبه الى كان في الانتيريور يعني حتى ار راه في الانتيريور الا كانت الصفر راه انتيريور يعني انها كتساوي حتى هي كونستونت صافي. هاد كونستونت انتيريور ياك وحنا عارفين ان هذه كتساوي لنا صفر دونك يعني ان الكونستونت كيساوي لنا صفر دونك اون ديريكتوم كنعرفو ان في دو ام ايكال زيرو دونك حنا جبدنا في دو ام دونك هاهي في دو ام ايكال زيرو. لا ميم شوز غنديروها بالنسبه دابا غنفترضو البوان كاينه برا دونك ها هي ام دونك ها هي البوان ام نسميوها ام بريم دونك برا الا كانت برا غنخدمو هي في دو ام بريم كتساوي لنا موان لانتيغرال ديال او دي دو ام
دونك في دو ام بريم كتساوي لنا فين راه دونك حنا كنهضرو على اكستيريور. ها هي النتيجة ديال الاكستيريور، هادي اكستيريور. دونك اشنو عطاتنا موان لانتيغرال ديال ار دونك ار صغيرة بسينون زيرو دي دو ار. سي بيان. دونك هنا غادي يخرجو لو كونستونت، يعني موان دونك غتخرج ار كبيرة كونستونت، سيغما تخرج بسينون زيرو تخرج، غتبقى لنا غير واحد على ار دي دو ار. شكون هي البريميتيف ديال واحد على ار؟ هي الين. دونك غنبلاصيو هادي بالين ار، هي الين ار. وما نساوش هذا راه بريميتيف، دونك غتكون بلس واحد شنو كونستونت. دونك موان الا ملتي موان كونستونت ولا بلس كونستونت موان كونستونت. صافي سي تري بيان. الوغ دابا كنديرو نجبدو هاد لا كونستونس. شوف معايا مزيان وركز معايا مزيان. دونك خدينا واحد البوان ام هنايا وواحد البوان ام بريم هنايا. دونك الا خدينا حنا واحد البوان هنايا ام سميناها ام سكوند في السيرفاس، يعني انها كتحقق في القانون ديال الاكستيريور في الانتيريور، يعني كيتحققوا بجوج. يعني ان كتبوها هنايا باش تفهموا. on a في الانتيريور حيث ان ار صغيره كيساوي لنا ار كتساوي لنا في الاكستيريور، ولكن حيث ان ار كتساوي لنا ار كبيره يعني في السطح. صافي غنشوفوا الانتيريور. شحال لقينا في الانتيريور؟ لقينا صفر، يعني واخا كتساوي دونك كتعطينا صفر. صافي لان طون في الانتيريور توجور ايكال زيرو. غنشوفوا الاكستيريور، ها هي خرجت لنا الاكستيريور، ولكن غنعوضوا ار بار كبيره. هنا علاش ما عوضناش؟ لان كتساوي صفر. صافي ما عندنا فين نعوضوا ار صغيره. دونك هاد ار صغيره نعوضوها بار كبيره، غتولي ناقص ار كبيره سيغما إبسيلون زيرو إلين ار كبيرة بلوس اش بلوس كونستونت ديالنا. شكون هذا؟ شكون كونستونت؟ اش هذا؟ كونستونت لي برا. صافي اكستيريور سي تري بيان. دونك يعني لا كونستونت ديالنا اكستيريور حنا جبدناه شحال كيساوي لنا. الا جبدنا هذا لهنا لهنا دونك ار إبسيلون زيرو إلين دو ار. صافي سي تري بيان. حنا جبدنا الكونستونت ديالنا. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ نحيو هادشي ونكملو. دونك هنايا سي بيان. دونك هاد الكونستونت لقيناها. دونك عندنا في دو ام بريم كتساوي لنا هاد القيمه. دونك في دو ام بريم شنو كتساوي لنا؟ نكتبو نفس القيمه عندنا هنا ناقص ار سيغما على بسيلون زيرو إلين دو ار ياك بلوس الكونستونت. بلوس كونستونت هاهي لقينا هي ار سيغما سينون زيرو إلين ار كبيرة. سي تري بيان. دونك غادي نعمل مشترك. دونك غتساوي لنا غنسبقو هادي. دونك ار سيغما سينون زيرو دونك بحال بحال نديرو ناقص إلين دو ار زائد إلين دو ار كبيرة. سي بيان. هادي شحال كتساوي لنا؟ إلين دو أ زائد إلين دو بي كتساوي لنا هادي راه إلين دو إر بحال قلتي إلين دو أ ناقص إلين دو بي كتساوي إلين أ على بي. دونك حنايا غتعطيك إلين دو إر على إر صغيرة مقسوم على إر صغيرة. سي تري بيان. حنا جبدناها في البوان إم بريم. سي بيان. راه قلنا أنه في السيرفاس هاد إم دو بريم راه كتحقق بجوج. غنشوفو إم دو بريم راه هي بحالها في الداخل، يعني انها كتساوي زيرو. صافي. وإلا نشوفو القانون الاخر غنعوضو هاد ار. دونك غنكتبوها هنايا بوغ ار ايكال ار صغير، يعني انها لو بوان في السطح، يعني ان في دو ام بريم دو سكوند حسب الاولى فإنها كتساوي زيرو، او في دو ام دو بريم حسب ليكستيريور. القانون ديال ليكستيريور عوضنا ار صغيره بار اشنو تعطينا ار سيغما سينون زيرو إلين ديال ار كبيره. هاد ار صغيره باش نعوضوها ار كبيره ار على ار كتعطينا واحد إلين واحد كيعطينا صفر. دونك هادي كتساوي لنا صفر. لا ميم جوج راه نفس كيتحقق. صافي سي بيان. سي سامبل مو هادشي راه غير كان هادشي راه بسيط بزاف راه شرحناه في الحصص الفايتين مزيان. صافي دونك هادو هما لو كان لي عندنا
سي بيان. الوغ نمشيو هادشي. كاين ديك لا غولاسيون، دونك ما درناش بالنسبه لهذا. اشنو لقينا في الاكستيريور، دونك كتبوا هنايا في الاكستيريور برا، يعني ان ار كبيره لقينا ان او كتساوي ار سيغما على ار صغيره بسيمون زيرو. لقينا ار حيت كتساوي لنا ار، لقينا ان او كتساوي لنا سيغما على بسيمون زيرو. لقينا ان ار حيت كتكون على ار فإن او كتساوي لنا زيرو. دونك لا غولاسيون اونتخ ار المسافة وما بين le champ électrostatique, si simplement غادي نرسمو ار كبيرة، سي تري بيان. دونك كنبداو بالاكستيريور حيت كتكون ار كبيرة على ار، دونك او مالها او كتعلق باش دونك تعلق بواحد على ار، يعني كل ما زدنا في ار كل ما كتنقص او، يعني غتكون هكا صافي. حيت هاد ار هادي غتمشي لنا لانفيني، غتعطينا واحد على لانفيني صفر، يعني او غتمشي لنا صفر، يعني غتمشيو هكا بقاو ماشيين هكا حتى لانفيني، عاد تضرب لنا في الزيرو. سي تري بيان. دونك هاد لو بوين هادي هي لو ماكسيموم ديال لو شون الكتروستاتيك، هي فاش كيكون ار كيساوي لنا ار صغيره. شحال هي؟ دونك غنديرو اعطان هنايا، دونك ار حيت كتساوي ار صغيره كتعطينا سيغما ايبسيلون زيرو. سي تري بيان. غير كندخلو السورفاس توجور كلشي كيساوي لنا زيرو صافي. نبداو باللون الاحمر باش يبان لكم. هنايا كلشي كيساوي لنا او كتساوي لنا زيرو، وهنايا كيكون تناسبية مع واحد على ار، تناسبية مع واحد على ار. سي تري بيان، سي بيان. هادشي مضبوط سي سامبلوم. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسة ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله اخر بارتي بالنسبة لتيوريم دو غوس، غتشوفو فيها بالنسبة للفوليميك، بالنسبة للفوليم صافي. سي بيان. الوغ بالنسبة للناس اللي بغاو يشاركوا معنا في العرض، تقدروا انكم تصيفطوا لنا ميساج في الواتساب بالنسبة للعرض ديال لي زيكزيرسيس، دونك بالنسبة للإلكتريسيتي. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.